السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة نادي شانيل، وأعتذر على طول الغياب على القناة. إن شاء الله اليوم غادي نشوف معكم وصفة ديال الغريبة البالة بمذاق سبيكولوز أو ما يعرف ببسكوي اللوتوس. تتجي لذيذة بزاف، وبحال كل مرة تنحاول أني نشوف معكم وصفات اللي خاصة فقط بالقناة وجديدة وبلمستي الخاصة وما تكونش متداولة بزاف في مواقع التواصل. فبلا ما نطول عليكم ونخليكم مع فيديو اليوم. ما تنسوش الى مشاركة الفيديو الى عجبتكم الوصفة باش تعم دائما الفائدة. فرجة ممتعة. هاد الوصفة غادي نحتاج لها ان شاء الله المقادير التالية اللي هي مقادير مضبوطة. تبعوا فقط المراحل كما هي في الفيديو وان شاء الله غتنجح معكم الوصفة من اول مرة. غادي نحتاجو 420 غرام من الدقيق خاص بالحلويات، 125 غرام من الزبدة مارغرين، 150 غرام من زيت المائدة، 120 غرام من السكر سنيدة، 14 غرام من خميرة الحلويات مقدار ديال 2 ساشيات، 30 غرام من عجينة اللوتوس، 7 غرام من سكر فانيلا مقدار 1 ساشي، ربع كوزة محكوكة، 10 غرام من القرفة مقدار معلقة كبيرة ما تكونش عامرة بزاف، ربع معلقة صغيرة من خميرة الخبز، قبصة صغيرة من الملح، و50 غرام من بسكوي اللوتوس مقدار 6 ديال القطع. نضع الزبدة وتكون بحرارة المطبخ، قبصة صغيرة من الملح، من بعد تنضيف السكر وتنخلطو الكل جيدا حتى تنسجم لينا الزبدة مزيان مع السكر. انا هنا استعملت الطراب اليدوي، بالنسبة لكم تقدروا تخدموا بيديكم عادي. من بعد تنضيفوا الزيت وتنستمروا في الخلط حتى يصبح لينا الخليط كما هو تشوفوا كريمي. من بعد تنضيفوا عجينة اللوتوس، تنضيفوا القرفة وتنحكوا مقدار ربع كوزة. هاد الاضافه تاع الكوزة تتجي لذيذه بزاف في هاد الوصفه هذه. من بعد تنضيفوا بسكوي اللوتوس من بعد ما طحنتو، تنخلطوا هاد المكونات جيدا، ومن بعد تنضيفوا خميره الخبز وخميره الحلويات. تستمروا في الخلط وتنجمعوا الكل بالدقيق حتى نحصل على عجين متماسك قابل للتشكيل. يعني العجينه ما تكونش مرخوفه بزاف وما تكونش قاصحه بزاف. تناخذ طاوة خاصة بالفرن وتنشكل كرات متوسطة الحجم. بالنسبة لطريقة الطيب ديال هاد الغريبة هادي اللي هي مهمة بزاف وخاصنا نردو ليها البال. بالنسبة لعندنا الفرن الكهربائي، تنسخنوا الفران من قبل على درجة حرارة 180. تندخلوا الطاوة ديالنا للفران وتنشعلوا عليها النار من الفوق ومن التحت، وتنخدموا المروحة وتنخليوها حتى تطيب وتتشقق وتتاخذ واحد اللون ذهبي وتنخرجوها. اما بالنسبه للفرن الغاز، تنسخنوا الفران ديالنا من قبل، وملي تندخلوا الطاوه ديالنا للفران تنشعلوا عليها النار من الفوق وتكون الحراره متوسطه. تنخليوها حتى تيتشقق لها الوجه ديالها كامله وتتحمر، عاد تنطلعوها للفوق وتنشعلوا عليها النار من التحت باش تكمل الطياب ديالها وتنخرجوها. الشكل تاع الغريبه من بعد ما خرجناها من الفرن كما تتشوفوا تتجي كلها هي مشقه ومقرمشه ومنسمه طبيعه الحال بمذاق بسكوي اللوتوس وعجينه اللوتوس ونسمه القرفه مع الكوزه. فقط تبعوا المقادير اللي عطيتكم بالتفصيل وإن شاء الله تنجح معكم الوصفة وتنال استحسانكم. دمتم في رعاية الله، وإلى فيديو قادم بحول الله. إلى اللقاء.